ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم متابعينا الكرام في قناتكم مدرسة النجاح. اليوم إن شاء الله غنخدمو ليكزيرسيس 7 و 8 لاباج 56. هذا يونيفرس بلس ماث بروميير اني كوليج. الوغ نبداو في ليكزيرسيس 7. كالكولي، عطينا لا فالور ديال ا كتساوي هاد القيمه هادي، وعطاونا التعبير بي كيساوي هادشي، وقال لنا نحسبو بور اكس ايكال 2 بور اكس ايكال 3 بور بي ايكال موان 2 بور اكس ايكال موان 3. الوغ نبداو التعبير ا، يعني غناخد ا وغنحسبها بوغ هاد لي فالور كاملين، عاد ناخد بي ونحسبها بوغ هاد لي فالور كاملين. الوغ نبداو بتعبير ا. عندنا ا ايكال 2 اكس اكس على بويسونس 3 بلس 2 اكس كاري بلس 4 اكس بلس 5. هذا هو التعبير. يعني بالنسبه غنحسب بوغ اكس ايكال 2، يعني فما تبان ليا اكس غنعوضها في 2 فما تبان ليا اكس في هاد ليكسبريسيون هذا غنعوضوه بجوج. دونك غندير ا ايكال جوج فوا اكس على بويسونس 3 نضرب زائد 3 في اكس هنا راه جوج أس جوج زائد 4 في 2 زائد 5. دابا غنحاول نعوض نحسب. هنا عندي جوج على بويسونس 3، يعني 2 في 2 في 2 3 المرات، جوج في جوج 4 في جوج 8. إذا غتكون عندي هنا 8، جوج في 8 زائد 3 في 4 زائد 8 زائد 5. غير باش نبين لكم هذه حسبتها مباشرة 8. هنا جوج في 8 16 زائد 12 زائد 8 زائد 5 هي 13 اللي غتعطينا. عندنا 12 و 13 غتعطينا 25. 25 زائد 16 زائد 25 غتعطينا 5 زائد 6 11. نكتب واحد ونحطها في بواحد. جوج زائد واحد 3 زائد 41 غتعطينا 41. هادي يلا حسبنا بوغ اكس ايكال 2. دابا بوغ اكس ايكال 3. بوغ اكس ايكال 3 دونك دائما في ا تعبير ا. كيبان لي في هاد لا فيديو غنخدم فقط ليكزيرسيس 7 عفوا، رغم اني قلت لكم نخدم 7 و 8 حيت فيه الحساب بزاف. اذا غنخدم غير 7 فقط. لا فيديو الجاي ان شاء الله نخدم ليكزيرسيس 8. الوغ هنا بوغ اكس ايكال 3 غناخد التعبير هذا ونعوض اكس ب3. اذا جوج في 3 أس 3 زائد 3 في 3 أس جوج زائد 4 في 3 زائد 5. فما تتبان لكم اكس كنعوضوها ب3. 3 في 3 9 في 3. عندنا هنايا 3 أس 3، يعني 3 في 3 في 3 3 فوا 3 في 3 9 في 3 27. إذا جوج في 27 زائد عندنا 3 في 3 9 في 3 27 زائد 4 في 3 12 زائد 5. إذا نحسبو هنايا جوج في 7 14. نكتب 4 نحطها في واحد بواحد. جوج في جوج واحد 4 زائد واحد 5. إذا 54 زائد 27 زائد 17 شحال غتعطينا؟ هنا عندي 7 و 7 14. نكتب هاد 54 بعدا. كنحاول نبسط الحساب باش تفهموا كيفاش. هنا عندنا 7 و 7 14. نكتب 4 نحطها في بواحد. 1 زائد جوج 3 زائد 1 4، يعني 44 كتساوي 4 زائد 4 8 و4 زائد 5 9. إذا 98. هذا بالنسبة لإكس إيكال 3. بوغ إكس إيكال موان 2، هانتوما بوغ إكس إيكال موان 2 نجي هنايا دائما في التعبير هذا. دونك بوغ إكس
إيكالا موان دو. غناخد هاد التعبير الاولاني وغنعوضو. دونك ا كتساوي 2 في ناقص 2 على بويسونس 3. واخا هكا كهضر فيه الحساب. 3 في 2 على بويسونس 2 زائد 4 في ناقص 2 زائد 5. الوغ دابا نحسب. عندي 2 فوا هنا عندنا كيف كتلاحظوا هنا عندنا ناقص 3 ناقص 2 على بويسونس 3، يعني عندنا عدد بوزيتيف لا بويسونس ديالو عدد فردي. اذا هذيك الموان غتبقى لي هنايا ناقص 2 أس 3، يعني 2 في 2 في 2 يعني 8. زائد هنا عندي 3 أس 3 مضروبة في ناقص 2 على بويسونس 2، هذا أس عدد موجب، إذا غتكون زائد، إذا غتبقى لي 3 في 4 زائد 4 في ناقص 2 غتعطيني غتعطيني هنا ناقص 8 زائد 5. دابا غنحسب. عندي هنا ناقص 16، 2 في 8 16، يعني ناقص 16 زائد 12 ناقص 8 زائد 5. الوغ هنا عندي ناقص عندي ناقص 16 مع ناقص 8 غتعطيني ناقص 24. ناقص 24 زائد 12 زائد 5 غتعطيني 17. اذا هنا غندير الطرح. 24 ناقص 17 شحال غتعطينا؟ ناخذ 20 نقسم منها 17 غتبقى 3 و 4 7. اذا بلاتي 20 ناقص 17 تعطيني 3. 3 مع 4 تعطيني ناقص 7. اذا هنايا ناقص 7. نتمنى يكون واضح. هادشي باقي تنحسبو غير في ا، باقي لينا بي. اذا بوغ اكس ايكال موان 3 انا غنكتب بوغ اكس ايكال موان 3. دائما كنجيو لهاد التعبير هذا كنعوضو اكس بلا فالور ديالها. دونك هنايا غتعطيني ا كتساوي 2 في 3 ناقص 3 على كل أس 3، 2 في ناقص 3 على كل أس 3 زائد 3 في ناقص 3 أس 2 زائد 4 في ناقص 3 زائد 5. دابا غنحسب عادي. هنا عندي عدد فردي مع عدد، يعني هنا عندي عدد سالب وسط عدد سالب، غتبقى ديك الاشاره. اذا غتكون عندي هنا 2 مضروبه في ناقص 3 أس 3 هي 27. 3 في 3 3 فوا. هنا عندي عدد موجب 3 أس 2 هي 3 في 3 هي 9، 9 في 7 باردون 9 في 3 27 ناقص 3 في 4 12 زائد 5. دابا غير الحساب. الوغ هنايا غنحسب 2 في 7 14، نكتب 4 هنا غتكون راه واحد الموان. 2 في 2 4 1 5 ناقص 54. ناقص 54 زائد 27 ناقص 12 زائد 5. حسبوها بلا ما نطولوا لا فيديو، غير الحساب. هذا كملت بوغ اكس. هذا بوغ اكس ايكال موان 3. دابا يلا حسبنا دابا غنحسبوا بي. كيف كتلاحظوا عندنا ها هي بي. شويه هاد ليكزيرسيس فيه الخدمه. عندنا بي كتساوي ناقص 3 أس 3 زائد 2 إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 5. نتمنى يكون واضح. الوغ هنايا عندنا ناقص 3 إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 5. شنو غنديرو؟ غنحسبو بوغ اكس ايكال 2 بوغ اكس ايكال 3. داكشي اللي درنا فوق ا غنديرو في البي.
الوغ بوغ اكس نزل باش لا فيديو ما يطولش. وفي هذه الحاله ما بقيتش غنكمل الحسابات باش نتوما كملوا الحساب نوريكم لا ميثود وتكملوا، حيت لا فيديو دابا وصل 10 دقائق انا مازال ما ساليت. بوغ اكس ايكال 2 غناخذ بي كتساوي ناقص 3 فما تبان لي اكس غنعوضو بجوج زائد جوج فوا جوج أس جوج ناقص 5 في جوج زائد 5. إذا هنايا غتكون عندي ناقص 3 باردون هنا أس 3 هنا غتكون عندي ناقص 3 في 8 جوج في جوج في جوج 3 المرات زائد جوج هنا جوج أس جوج هنا 8 ناقص 10 زائد 5. إذا هنا عندي 3 في 8 هي ناقص 24. هنا عندي 8 هنا ناقص 10 حط لي السالب بوحدهم والموجبين بوحدهم زائد 5 زائد 8 13. الوغ هنايا ناقص 24 ناقص 10 غتعطيني ناقص 14 ناقص 14 زائد 13 غتعطيني هي ناقص 1. هذا بوغ اكس ايكال ناقص 1. نمرو بوغ اكس ايكال 3 هادي بوغ اكس ايكال 3 دونك هنا بي كتساوي ناقص 3 فما تبان لي اكس غنعوضها ب3 زائد 2 في 3 أس جوج ناقص 5 في 3 زائد 5. هنا غتعطيني ناقص 3 في 27 زائد جوج في 9 غتعطيني هي 18 ناقص 15 زائد 5. إذا هنايا 3 في 7 21 نكتب واحد ونحطها في بجوج 3 في جوج 6 وجوج 8 إذا ناقص 81 زائد 18 ناقص 15 زائد 5 تعطيني ناقص 10. إذا 81 مع هذه غتعطيني هي ناقص 91 ناقص 91 زائد 18. إذا 90 ناقص 90 ناقص 10 ندير هنايا الحساب 91 ناقص 18 واحد ناقص 8 ميمكنش 18 ناقص 8 باردون 10 11 هادي 11 ناقص 8 غتعطيني هي 9 11 إلا نقسم لها 8 غتعطيني جوج 3 عفوا 3 9 ناقص جوج هي 8 باردون 7 دونك هنا غتكون عندي ناقص 73. لا فيديو فريمون طويل بزاف. هنايا بوغ اكس ايكال موان 2 صافي غندير غير هذا بوحدو بوغ اكس ايكال موان 2 غناخد دائما بي وغنعوضوها بلا فالور ديالها. بي كتساوي ناقص 3 في ناقص جوج أس 3 زائد 2 في ناقص 2 أس 2 ناقص 5 في ناقص 2 زائد 5. نحسب هنايا عندي ناقص 3 مع ناقص غتعطينا زائد. إذا 3 جوج أس 3 هي 8 3 في 8 24 ناقص 8 ناقص مع ناقص زائد 10 زائد 5. إذا هنايا عندي 10 ناقص 8 يعطيني جوج زائد 5 7 24 إلا زدنا عليه 17 غتعطينا 31. وهي هذه القيمه بوغ اكس ايكال موان 2. الوغ بقات ليا غير هذه حسبوها نتوما بوغ اكس ايكال موان 3 بنفس الطريقه. فما تبان لكم اكس كتعوضوها بلا فالور ديالها اللي هي هاد لي فالور هادو اللي عندنا جوج 3 ناقص جوج ناقص 3. اذا هكا تاني لا فيديو ديال اليوم. نتمنى الله تعالى تكونوا كتستافدوا معايا.
الا عجبكم المحتوى ديال القناه شجعوني واشتركوا في القناه وشاركوا مع الاصدقاء ديالكم وخلوا جيم لا فيديو. دام لكم العلم والخير والبركه. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.